اريد دكتور. لا لا، لو ملازم لو ملازم، ولو مقدم لو لا يتقدم، ولو عقيد لو ما اريد. لا. بس يعبر، يعني عمرها يعبر 30 سنه، بس يعبر 30 سنة يعني. عنست، هاي عنست. يعني خطيه. كم عمري شلون؟ هسه حيدر؟ 30. بعد 29. لا لا لا، مشاهدينا، عمري 24 اني. زين، خليني اسالك، بما انه احنا قلنا يعني البنات يفيكون هوايه، زين، سلام الله عليهم، والشباب همينه بعد اكثر يكذبون هوايه، مو يفيكون هواية الشباب. اكو واحد من اصدقائك صار بموقف هيك حلو بالمطعم، حكيت لي اياه قبل شويه، اريدك تحكي للمشاهدين. شبس وعصير؟ شبس وعصير، ايه، شبس وعصير. هذا طبعا احد اصدقائنا الفنانين. هي حكيتها، يعني هاي منه راح تنطبق على البنات. صح. اي، على البنات. عزم اكيد. صديقته او حبيبته بمطعم، فالكابتن نزل الاكل، اكلي، لا I'm sorry gym. اكلي شبس وعصير، ها، يعني بس شبس وعصير شوي، I'm sorry gym، يعني تعرف رياضة بدن ويعني style، يابا اكلي، لا شبس وعصير. okay، قال لها براحتك، اكل هو. قلت له ممكن شوي ساندويتش من هذا، شوي بس شقفي من هذا، شوي قطعه من هاي، قول قام الميز 100 دولار. اي والله، ولهذا حتى مرات انه انا حتى من تزوجت اكلي هسه، قلت له okay، ابقي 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 هيك، فتعودت على طبعي. احلى ما بالانسان اذا كان مراة ورجل انه يكون طبيعي. البساطة. إيه. بس علي، صاحبة صديقك قلبها ما انطاها تعوف الاكل يجي على الميز وما تاكل. قلت لك ارجع البيت جوعانه، مسوين شوربه. خليني اكل احسن. شو في عندك اعمال هلا قريبا رح بتكون على الشاشه؟ التلفزيون ان شاء الله يعني.